وحشني صوتك وضحكتك، ومش هقدر ابدا انساك. فاكر لما كنا بنتقابل زمان نضحك كلنا سوا ونهزر؟ ايام خلاص خلصت وراحت ومش ممكن تاني هتتكرر. انا مش عارف ازاي يا حبيبي على وعادك انا هقدر. ده انا بكلم صورتك تملي كل لحظة في كل يوم. ده بجد نفسي اشوفك ولو حتى في حلمي في النوم. ده لو هشوفك في احلامي هفضل نايم ومش هرضى اقوم. انا عارف انك شايفني يا صاحبي وحاسس بيا. لما امسك صورتك اكلمك بشوف عينيك باصة لعينيا. بس انا نفسي اشوفك بجد واكلمك ولو حتى ثانية. ده انا اوقات كتير ببقى متضايق قوي ومخنوق بجد، عاوز اكلمك وتكلمني واسمع منك اي رد. ده انت غالي قوي عليا، انت ما كنتش اي حد. الموت خدك مني وفصل بيني وبينك بأقوى سد. ياما نفسي اقدر اجيلك واقدر اهد السد هد. احنا قضينا مع بعضنا احلى ايام وعشنا احلى اوقات، بس انت سبتني ومشيت وسبتلي اجمل الذكريات اللي عمري ما هنساها ابدا مهما العمر بيا عدى وفات. من بعدك انا هروح لمين ولا هشكي هم لمين؟ السلام عليكم. هذه تقدر تكون صديق، تقدر تكون طفلة صديقتها، تقدر تكون الأم، يقدر يكون الأب، يقدر يكون الابن. صح ما يكونش بوتاف. bon حبيت ندير هدية ونزيد عليها زوج كلمات. 36 secondes وهذاك تاع l'Afrique كذبوا باللي ما كاش لتما. هذه وحده. انت داير 36 secondes وتاع الالمان والاخر مقبل اسمه ما شفتهمش، وتشوف هذا 36 secondes كي الجزائريين بداو يتسائلوا عليك وين راك. هذه وحده. ثانيا الطوموبيلات اللي كنت تقولوا كنت تخدموا منا وهكذا والعمال وكذا ومنا ولهيه، كانوا زين قد بحر فيه زوج طوموبيلات ما فيهش même pas ال matériel. دوك نتوما باش كنتم مسخروا الغاشي ça y est c'est bon فاق c'est bon خلاص. واش غنقولكم، شتاد الهضرة هذه اللي دارت دوكا ان شاء الله ربي يا ربي تكون في ولادكم ان شاء الله، هكذا باش تحسوا واش هو يحسوا الجزائريين، هكذا باش تحسوا القهر تاع الجزائريين والمجاعه اللي جوعتوهم، والبطاطا ب 12,000 في شي جهات، الحليب 5000، اللحم n'en parlons pas، طرف كبده العجوزة ولا 200 250. يسمى القليل ما ياكلش. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. في سلال les frères بوتاب بوشوارب سعيداني et compagnie، ان شاء الله ربي يديكم واحد بواحد ان شاء الله. واللي يقول لا لا بوتفليقه هكذا وهكذا، يا ربي شو اكبر سراق هو بوتفليقه وخوه. وفاميلتو كاع يخدموا في ال pouvoir وفاميلاتهم ولا voisins ومنا وكذا وهكذا، واليهود شيعيين parce que هما اللي دخلوا اليهود وزادوا دخلوا شوية شيعيين. الحمد لله دزاير لا باس الحمد لله. tant que كما يقول لك tant que عندنا الشيعيين وعندنا اليهود في البلاد ça va، رانا حتى لتما. الله لا يتربحكم يا حكومة الكلخ، والله لا يتربحكم. بصح ربي راح يعذبكم عذاب شديد كي نتوما كي ولادكم. يخدعاوي في من يخرجوا، ماشي يخرجوا في الذرية. انا دعينا لكم ان شاء الله ربي الذرية تاعكم تهبط للارض، يولوا يسنيفيو déjà ما يسنيفيو. السلام عليكم خوتي.